بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السودي تنفوس نوغلان انسيول في الاصل نطمزاب ماني الاصل نطمزابو من المدوسين بلاد الشبكه نغزر مزاب. قبل ما نسيول في الموضوع انني كنت مقدمت انه ربي سبحانه وتعالى في القران قرانا يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. باين لي كنحد تامورتو دابرشان نغدا ملال يساوى الصمزابط نص سقامان نص تعرات نص سنويت وكل دوغلن الاصل يقن بابا يقن دما يكت. ربي سبحانه وتعالى بنادم ولا كيكرمخت خاطش بنادم ماشي لا كانسان الا كرمت ربي اغنيني ولقد كرمنا بني ادم وحملناهم في البر والبحر فضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بنادم خاطش لا بنادم الا مكرم ربي لا كرمت الديق ربي بين انه جو او ميدن جيت من شعوب وقبائل باش كل حد اديش الفكرة كل حد اديش اني غرس يحد خلاف للتعارف ما شادين ربي يا ايها الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ربي جانا شعوب وقبائل كل حد ثقافت كل حد لغه كل حد الفكرس باش مدن اد معرفون دي بعضهم اديق ربي ولا يفضل يقن حد غرس غير واسي يقول يا ربي ان اكرمكم عند الله اتقاكم. تول مقدمه ضروريه باش كان نيمارون سيول فطمزاب اتمزاب اقنسي قنشره قبل زين لا مزيغ او لا مزيغ اما شي نسن ستوطن داني في شمال افريقيا الاف سنين قبل الميلاد تغن سيوا في مصر الى جزر الكناري في المحيط الاطلسي. تامورت كل ثمانه تامورت نتمزغه تامورت نمازيغن عمرنت الاف سنين قبل الميلاد او لا مزيغ شنني مثلا الجزائر غرنا ثلاثه تقريب المجموعات تيزعلك لا غرنا زناته لا غرنا صنهاجه الا غرنا كتامه ثلاثه الفورة دي زعلك أطمزاب دوغل إلى أصل زناته ود الأصل نصني دوغل على أصل زناته أما شي لان شاوية لان شلوح لان كذلك لا مزيغ جبل نفوسه قاعدين إنه دوغل أصل نصن إلى زناته. مزاب أو اللي اسمه أنت أما شي قارب بن خلدون الاسم نقنورجاز يسمى ياس أنت مصاب إنه في الكتب السير الإباضية تسمى ناس مصعب. مصاب دقن رجل طرواس بعدس تسمى بني ميزاب يدقل إلى مشينا أصل زناته. أدقم السؤال مارو أو تقبيلته أو نمدنو بني ميزاب من مدوسين إلى بلاد الشبكة مغ يغزر مزاب يغلب مدن قارن مزاب وسين دلداني الواد مزاب بلاد الشبكة بعد سقوط الدولة الرسومية يعني في القرن الثالث الهجري أولو غالط لاشسيس. كيفاش الباحث بيير روفو في عام 1931 يجو البحث سواني اللي غرس العلاقة تاريخ ما قبل الميلاد لمنطقته في بلاد الشبكة يغزر مزار يفو 11 موقع كان يسكنه الإنسان أمازيغي ما قبل الميلاد داني في يغزر مزار يفو كذلك وجارن 2900 سي الأدوات يتو استعمالي تنت الإنسان ما قبل الميلاد لان جهة العذيرة إلى الجهة مبريان إلى الجهة باب السعد إلى جهة نجنينت إلى الجهة القرارة من نوني موجان يفوديس إنسان ما قبل الميلاد موجود داني تقريبا 4500 سنة ما قبل الميلاد يعني أن يستمن العهد البرونزي. بعدس التسكت مرحلة خلف دايند سيدوسو الإسلام الواد مزاب أطمزابوت في الإسلام من بعد تغن في مذهب المعتزلة. مذهب المعتزلة يروز دي المذهب الإباضي في كثير من المسائل يختلفون في تقريبا مبحث القضاء والقدر بصح تمقاربا يغلب المسائل متفقين ديس. أطمزاب بينه المذهب مذهب معتزلة أنه تسمى ناس مذهب الواصلية نسبة لمؤسسنا المذهب واصل ابن عطاء. التغن داني عمرا قبل ما سنديس المذهب يعني قبل سقوط الدولة الرسومية بقرون لأن داني تون معتزلة شخص قاعد العلاقة بالمذهب الإباضي زمان سنقن شرع المذهب الإباضي تغن موجود أطمزاب تون موجودين لمدة 4 قرون لشكل العلاقة جالسا شقاعد العلاقة جالسا اللي بعد التسكت مرحلة بعد نسيولوفس تجديد السنة ديال المذهب إلى وادي ميزاب. تون مشينا المعتزلة تون عمرا يقني غرمان تماس القصور المندثرة إلى غير نصيص مثلا طالزدت أغرم طالزدت إلى أخيرة إلى أولوى إنه لا جهة نتجنيت لا نموتنا ضدنا إلى موركي إلى تفيلالت إلى بوكياو إلى تلات موسى إلى بوزيزة وغيرها من القصور إلى أغر نودي أتملشت
قاعوني غرمانو دي قديما سبقا أسا المذهب غلداني الوضع مزاب تون عمر نديس أتمزاب داني يقنشرا أتمزاب الوقتني تغن الاعتماد نسن في الرعي يتو الاعتماد نسن فلاحة موسمية يعني كل فلاحة بسيطة لقد ماشي أدعاشن الملاحظ تضيضت يقارن غفص الباحثين القصور ني ابنان أكل تسند الدين ورير والدوسين جنان ورير كل سند الدين ورير يعني يدل أنه لشغر سن الوقت أني يقن تحدي أمني دازعلوك يتوقف كذلك تجمعات سكنية تمزانين الملاحظ فايت سنت يقارن في الباحثين المصلايت تقيم صغرمان قديما أنه خيرا نغر من وداين نغ تبونو رجلنا الله حدوك كل توبنان صودغا المواد تمشم المواد المحلية تضدنان اسم لجديس تمالفت يدل أنه تزيد زديق وتبدي وقتني وضمزان أم بعد أدي أسلم ذهب أدي وقع يقن تحول داز علوك داني وضمزاب دواني أنسي ولا إن شاء الله الحصة الداز ديت نفوست نوغلان تنفست وغلان ممي تنفست وغلان تنفست وغلان اللسس يا ويدلان تنفست وغلان تنفست وغلان تنفست وغلان اللسس يا ويدلان تنفست وغلان ممي تنفست وغلان